ولجميع الأنبياء وعلى مشاهدهم ولتجمع لنا الشيخ ونور بن علم وعلم عارف ببعد اسمنا بن علي بن محمد إن شاء الله. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم تنذير وما أنذر فهم غافلون. لقد حققوا العذر فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا من الكنف فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا وشمسا وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذر لا يؤمنون. إنما تنذر من سمع الرحمن ذات فجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى تقدم أثرهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثل أصحاب القرية التي جاءها المرسلون إذ أرسلنا فكذبوا ما بعث بسرير فقالوا إليك مرسلون. قالوا ما أنت إلا بشر مثلنا وأنزل الرحمن وشأن بنا تغضبون. قالوا ربنا يعلم وإنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إن تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم ذكر فلن مصرفون. وإذ جاءنا المدينة رجل يرجع ولكم في المرسلين إذ في عوزك مجرم وترى وملينا عن وضرنا إليه ترجعون. فاتخذوا من دون عين في عبد الشيء وليك ينظرون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني عملت بك فاسمعون. وإذا دخل الجنة ولا يعلمون. بما غفر لي ربي فجعل من المرامين. وما أنزل معهم بعد من جميع السماء كنا منزلين. إن كان لنا الله يتويت مقام الظن يضع على العباد من يأتي من رسل غير مستهزئون. ألم يرعوا ولقنا قبل من يقولون نحن من لا يرجعون. وإن كل لما جميع لنمضرون. وإذ الأرض المدد وجينا وخرجنا منها حبا فمن يقولون. وجعلنا فيها جنات من نخل وفجرنا فيها من عيون ليأكل من ثمره ومرنا فلا يشعرون. سبحان الذي أخرج الزوج كلها مما تنبت الأرض نسلم من يعلمون. وأيده اللبن والشمس التي تقرناها ذلك دعاء السن عليم. والقمر قدرنا من السلاح تعالى وجن غليم. لا ينبغي لها أن تدرك القمر. لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر وقل من يسبحون. ويدمنا حمنا ذرة بالبل المشهور. وخلقنا لهم من مثل ما يرغبون. وإذا نشأ نغريكم فلا تلمون إلا رحمة منا وتعالى حين. وإذا أعرضتم فبالنعالي وخلقكم لعلكم ترحمون. وفتأتي من آيات ميت منكم عنها معرضين. وإذا أنشقوا الله قال الذين غفروا للذين آمنوا تعملوا يشهدون عما إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويوم تهزم عن الصادقين وينظرون إلى ظاهر تقسمون. ويستطيعون تمسيسا ولا لم يرجعون. ولم يغتر في ذا من أجلاس الأرض ينزلون. قالوا يا ويلنا من بعد مرقدنا هذا وعد الرحمن وسلم المرسلون. إن كانت نضعت جميعا للمضرون. فاليوم تجزون أينما تعملون. نضبت الذين شغل فاكهون. وأسود بزلال على الأراضي يتكئون. وهم في فكهة ولم يدعون. سلام قولا من رب الرحيم. وتسمي المجرمون. ألم عليكم يا بني آدم الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا الصراط المستقيم. وقد أضلنا من كثير ولم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي أنتم توعدون. إذ لو أنهم تغفلون. هل يبلغتم علم فتكون من آية بشجر من يغنيون. ولولا شهدنا عذبرنا يمثلون. ولولا ما شهدنا على مقالة من العمر ولا يرجعون. ومن اسمي خلق فلا يعقلون. وبعد شهر باقينا إنه الذي هو قرآن مبين. لينذر من كان حق على الكبيرين. ولم يرسل إلينا علما فهم لا منيكون. وذللنا فمن رعب ومن يقولون. ولم يرد بما شريب أفلا يشعرون. فاتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينظرون. لا يستطيعون الجن ينظرون. ولا ينسون قولهم إنا نعلم ذنب يعلنون. ولا نسأل أن نخلق فغزي مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه ولم يحل ضمير ميم. وهي الذي أنشأ الورد وهو بكم عليم. الذي جعله من عرب تميز صغيرون. وليس الذي خلق السماوات والأرض بقدر عليه يخلق مثلهم. ولو خلق عليم.
إنما ما أمر شيء أن يخلق ما يقول سبحان الذي بيده ملك الخلق وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وسلم أجمعين. اللهم إنا نستعبدك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عن وديعين وذبعد الشر على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى الاستقامة وعزنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عذاب النار. سبحان ربك عما يصفون وسلم الحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم. المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأموات. أستغفر الله العظيم. ولوالدي ولأصحاب الواجبة علي ولجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة النبي الكريم الرؤوف الرحيم ذلك العظيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا أرواح آبائي وإخواني وأزواجي وأهل بيتي وأباري وأشياري وأبصاري وأحبائي إلى من الدين من الأرواح من إخواني من الأمير المرسل الملك المقربين والمقربين والروحاننا واللي حفظ غارهم سمي الأرواح من حبل أرسل العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسائر الزباد وحقيقين وتميم سليم الدين خصوصا للرئيس المحجين إلى الله الحبيب أحمد بن عيسى بن بكي مقدام محمد علي وعلى وصل إلى رب الله الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبيب بن سمد الضرار وصل لروي الشيخ الأمر بن علم معلم عرب بن مسيح بن أساق قنبل حبيب أنس بن علي بن علي بن محمد حسين صلاح حبيب علي عبد الله البهاشي محمد صران بن عبد الغالب بن شعراني وصول وإبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم. حبيب الكرم وأوليه تعالى جميع من أوضاب عندي وأبدل وأبدل وغرز وشرق الأرض ومغاربها ببحرها أن الله يعلي درجة بالجنات غشهم بالرحمة فينفعنا ويدعو علينا ينفعنا ويدعو علينا وعلى والدينا والرحلين وأصحابنا أخواننا وجيراننا وحبانا مباركا وأرزاقنا وأنوارهم وعلوهم ومدادياتهم وأصحابهم ونفحاتهم وأنه تعالى يحشر من زمغة كسب العذاب إلى حساب بسر النبي وبلسان الفاتحة. آمين. فيرجون من شفاعة الله عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى والمشتاق
وبارك عليه وعلى يا من يضم ذانه غددا ومناما صلى عليه سلموا تسليما اللهم صل وسلم يا ربي ظل على محمد يا ربي ظل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي ظل على محمد اشرى ببدر بالغال اشراق يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق ربي ظل على محمد ربي لعن يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي ظل على محمد المصطفى صادق وصداق يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق ربي ظل على محمد أهل الورى من ثقل وصداق يا ربي صل على محمد على الورى منطقا واصداق ربي ظل على محمد ظالما بالتقى حقاق يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق ربي ظل على محمد من بالزخاء والوفاء خلاق يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء خلاق يا ربي ظل على محمد واجمع من الجمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي ظل على محمد وظل وذهل ما قد عواق يا ربي صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق يا ربي ظل على محمد وافضح من الخير كل مولاق يا ربي صل على محمد وابتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم
عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضي برهان المبسوط بالوجود كرم وإحسانه تعالى مجموعة ما شانه خلق الخلق الحكمة وضع عليها علما وبسط من فائر المنة ما جرت به بقدار القسمة وأرسل إليه وأشرف خلق وجل عبيده رحمة تعلقت سرادات الأزهريات بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه بعوالم الشهادة والغيوب. فما جل هذا المن الذي تقرب بالمنان وبعض هذا الفضل الذي برز بعض الإنسان صورة كاملة الأغرار بأشكال محمود وضعفرا بوجودها كناف الوجود ودرس الفرد العوالم بدراس تقريب. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق بعلم القدس الواسع تجلي الوضع بالتجار فضله بالقريب والشاسع وله الحمد الذي لا تنقدر أفرانه بزعدان ولا يولد تقراره بكثرة ترزان حيث أبرز من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان يتشرف بوجود ثقلان فتنتشر أثراره في الأقوال
تعالى بحبيب عمن على ما نوالا جل من شرف الوجود بنور ومر القول بهجة وجمالا قد طرق بلفظ على مقام وتناهى في وجر وتعالى لا تدع العيون في مجدلة وبشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علم ما قدرت رفعة من جود وكمالا فسبحان الذي أبرز بالحضرة امتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويعرف في تعقل معالي الجنان إذ ذكر منه في عالم البطون وظهور ما ملأ الوجود خلقي نور فتبارك الله من إله الكريم بشرنا يدعو بذكرك ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم ومن بعد هذه البشارة وتلقى بقلب سليم فقد إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشهر وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. كب واستقم
لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان أما ضمت وزنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها بالصدور من الإيمان قواعده وتلو على لكل من سر ذلك الإذعان وتشديق شواهده وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عينا ومولانا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بسبب لخلقه بمفرده ونفله عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وأدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجليل المنتظرين سراجا وقمرا منيرا فمعظم من منة تكرم الله بها على البشر ومعظم من نعمة إذ ذكرت في البر والبر اللهم صل وسلم وجل الصلوات واجمع والتحيات والسعيا على هذا العبد الذي وفى بك العبودية وبرز بها بغلة الكمال وقام بك الربوبية في مواطن خدمة لله واقبض عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبتت في قلبي نور ذر التعلق به وحبه ويقطب بها بعناية الله باسمه وعلى العظام الذين ارضوا صوت المجد بقربه وتفيأوا دلال الشراب الأرض بأرضه وحبه ما عبر الأقوال بنشر إكراهم نذيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه يا سيدنا
بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم أفادت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة وانفلقت بين التبصير
بالعالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين آمن وصل الجمال مطلق والحسن تام وزين وتنقل ذلك الجمال الميمون الأصل بالكريمة والبطون فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف بموطن استقراره وموطن خروجه وقد قلت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سريات النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقر في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الظاهرة حتى برز في عالم شهادة بشرا لا كالبشر ونورا حي أبكر ظهوره وبار فتعلقت بمرواقي ميلاد الحرب كي يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور وإن كانت الألسن لا تفي بعشر من شهر أوصاف ذلك الموصوف تشكيكا للسامعين من خواص المؤمنين وتربحا للمتعلقين بهذا النور وإلا فأنا ضرب الأقلام عن شؤون خير الأدب ولكن هزني إلى تدبين ما في من سير أشرف المخلوقين وما أكرم الله به بمولد من الفضل الذي عم العالمين وبقيت رايته في الكون منشورة على مر أيام وشهور وسنين دع التعلق بهض الحضرة الكريمة ولا التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع بالمتكلم ولعل الله ولعل الله ينفع بالمتكلم فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع يتروحان براهدان ذلك النعيم اللهم صل وسلم وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن القلم يخط ما حركته في الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائل التي يسن الشمائل وهنا أسن أن نثبت ما بلغينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتنتسى في حدائق الأسماء والأبصار وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور الموضع في هذه الصورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم وقد أخرج عبد الرزاق بسند عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفه مولودا ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظا خفية قسم ما شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودع هذا النور المبين أصلاوة من شرفته من العالمين وتلقى هذا النور من سر آدم ونوح وإبراهيم
حتى أوصله يد العلم القديم إلى من خصص بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي في الخوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقى اسم عبد الله فالقوا إلى بدها فذمت وشاءوا بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها وحمالة رعية الله كما ورد أن حملا خفيفا لا تجد لا ثقل بل تشفق ولا ولا أتمر الشعر بدا شمر من حمل وقرب ضرز العالم شادا لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضة وله وتنتشر فيه آثار مجلس اللهم ذل
الأرض والسماوات وتدمر قدر الفرح بملاقات أجاب البريات وبروز من علم الغفاء إلى علم الظهور بعد التنقل بالغصون والظهور فأظهر الله بالوجود مجد التكريم وبسط في علم الكبير ما إلى التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم وشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وبارك عليه وعلى آله وحين قرب ونزع هذا الحبيب قال الذي السماوات والأرض ومن بهن بترحيب وامطار الوجود لله على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعز سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كتبرنا عاد المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم النور نورا فوق كل نور وانفض الحقق وعلما نتم الله عليه النعمة من عواد الأمة يضر عنده وادعيهم تأنيسا لجناب المزعود وشعرة النافية سمات الممنون وحضر البدع بقل زيد وريم وسيدة آسيا ومعه من عور العين بل كتب الله له من الشرف بالقسمة الوافية وذا الوقت الذي رتب الله على حضور وجودا هذا المولود فهو لقاطب الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود وذن لله بالتعظيم وسجد صلى الله على محمد رسول الله عليه وسلم صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل
وسلم وبارك
والحسين والحسن الله الله إن في يا رسولا قد هبنا حبه فضلا ومن الله الله جد علينا بالتجلي نرتجي منك المنن الله الله جد علينا بالتجلي نرتجي منك المنن الله الله إن في شوقا وراما في هوى قلبي حسن رجيا منه ابتساما من له روح ثمن رجيا منه ابتساما من له روح ثمن الله الله إن في الذين وعن الله الله ورأى الطير عنيني تبكي عاطفا وعن الله الله إلا في الجنة لعلي وحسين وحسن لعلي وحسين وحسن والصلاة والسلام للنبي المؤتمن رجي الحسن الختام بالحسين والحسن رجي الحسن الختام بالحسين والحسن الله الله الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 ولا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم على سيدنا محمد سبحان الله بأمره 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 سبحان الله
على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الفاتح إلى حضرة النبي الكريم لكن الأول العظيم زيدين وجل رحمة العلم وبشرى للمؤمن زيد الأولين والآخرين سيد القول سيد الطه وسلم زيد ياسين وسلم والشفاعة سيد الوصيلة سيد البركة سيد القرآن سيد الفضيلة سيد السلام سيد المهدى ذكر الله سيدنا أيدينا صلاة فاستقم سيدنا رسول الله ومحمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى رؤيا أبي وإخواني من النبيين المرسل الملك المقربين والقول من سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحمزة والعباس حسن وحسين أمهات المؤمنين خديجة الكبرى عائشة رضي الله عنها فاطمة والزهراء أهل المقوى أهل المدينة معلى والباقي المهاجرين والأنصار أهل تاريخ وأهل سيوان من النساء والرجال أهل دار ثم إلى رؤيا ومعصر البصري أبي على جميع الدولة الطيب مروخ سير السعد جلال باغ شيخ وصمر المدني شيخ عمر المرزاري ثم إلى رؤيا والفوقان مالك أنا الشافعي الحنبلي والمحدث وآخر مسلم قطب الأولى أبي حميد محمد بن محمد بن محمد بن مقزري رحمه الله تعالى قطب الأول بن زيد وصام يتيبر بن إستاذ بن شيخ برزي من زي محمد بن يوسف بن عبد الله الأسكندري ثم إلى رؤيا خليفة جماشر بن يشيع بن نشر بن جري عمر البندني الجنيدي فرنسر بن حمد بن رحمه الله مرتبر وزمن جاني مرتبر جميل من الصونغ حبيب علي بن محمد بن حسين على حبس سمسم الضرار حبيب حسين وبقر يدرس الأربعة عن حبيب بن حسين وعثمان وبقر بن سمسم بهلال صاحب تنقل رنقل وشين قدر بدر بن ورشاد شيخ البازر حبيب بن عباس في تنقل تاع حبيب علي عبد الرحمن سيد البوقر في الشقة في المدين بن شيخ وبقر في تنقل وشين حميد سلطان أولي أحمد ريبان عمر بن بلسان سبي وحسن يروي الشيخ عمر بن علم علامة العارف بن زين بن الشيخ قنبل حبيب بن اسم علي بن علي بن محمد بن زين صلاة شيخ جبر صبر صبر النبي علي عبد الله الباشا من الشعراني وصادنا وغزم بن حلم سمع عبد الرحمن بن عمار بن عزم بن عبد الرحمن مريم بن نسيب الولاية بن نازم بن ضعب بن نظم أنا تغشم بالرحمة ويغفر أبي معصر وعنوار وعلوم وبركة وسلامات في الدنيا وأخرى بلا حضرة النبي خير البرية يقضى على دين يقول الندى صالح ولحضرة النبي الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر إذا وقب ومن شر النفث وقد ومن شر الجاسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يؤذي في صدور الناس من الجنات والناس الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wala man awdhamar fikru min darul Muhammadiyati qudata wajhatu lil mutawassilin bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayya jasim asyura wa fihi mahmuda wa yaksama fil amali maqbula wa tawajjuhi fi tawajjuhatil khalat wasul mawsula ya man ilayhi tasma fa'udha wa ala babi isatihi tuhatir kadza syafatul ghamira atawajjahu ilaika bi asyrafil wasail lisil muslim abdika sadiqil amin سيدنا الذي عمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على ذكر الكاملة مستودع عمار وحافظ الشرك وحامل ولد الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخشش بأشرق في كل مواتن من مواتن القرب ومظهر قاسم عمدادك في عبادك وساقي كرسي إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين على عبد المهب الخالص المخصوص منك بأجل خصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآله حضرة اقتراب أبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رحايتك وحاسن بغايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى أهل الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما دار من نيتنا وعمل وتجعل في حضرة هذا الحبيب الحاضرين وفي طرائق اتباع سالك ولحقك وك من المؤذن ولحقك من الحافظين
اللهم إنا لنا أطمعا في رحمة الخاصة فلا طهر وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء من الدين وتوجهنا به إلى المستشفعين أن تقابل المسلم منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المسلم منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل جعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزره ووله وظهر وعم ببركته والشريف وجهاتنا أولادنا ووالدنا والإخوتنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأوطان منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهل مأمورة مكنا موصولا واكشف لهم كربة المكروبين واقضي دين الموتين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بالوقت الحق في جميع النواهي والأقطار وأيدهم بالتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب سن جميع البلايا واجعلنا يا رب سن جميع البلايا واجعلنا يا رب سن جميع البلايا وفي الحرز المكي من الذنوب والخطايا وأدم في الأعمال بطاعتك والصدق في خير قائم وإذا توفيتنا يا الله وتوفنا مسلمين مخرمة لنا يا الله من قبل خير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب بالجسام والأرواح وقل وصل وسلم على هذا الحبيب بالجسام والأرواح وقل وصل وسلم على هذا الحبيب بالجسام والأرواح وعلى آله وصحبه ومن الإيمان سباخي وأنا الحمد لله رب العالمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اجعل واصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا ومع آخر بفضلك بهذه المجالس مباركة وصلة ورحمة نازلة ورضا شاملة سعادة وتقبلنا وقديم وذلك ونودي إلى حضرة رسول الله طيب الشفاعة عظمى إن الله نزل وسائر من ينزل عليك الصحابة القرباء والتابعين والتابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وروحي يا ابن الرحمن من حجاز. ثم إلى يا أبائي وإخواني من النبيين والسلام عليكم المقربين وأقرب ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحمد لله والسن والزين ومعاد المؤمنين خديجة لكم عائشة رضي الله عنها والزهراء أهل المقام أهل المدينة مع والباقي مهاجرين وأنصار علي دار وعزيزة والنمان زيارة. ثم إلى أرواح إمام الفقهاء مالك عن أبي الشافعي والحنبلي والوالد الزبير ونقدم الألف أبي حمد محمد بن محمد وقال الأوضة والأحوال أبي يسير وصير ذي من شهر محي الدين العظيم الشهداء الناس. ثم إلى روحي خليفة وعشر البنجي أبو شر بنجي عمر بن الجلال جميع صاحب علي بن محمد بن حسين الهبل زين زمت الدور ربي حسين وبقري درس ربات عندي غدا بن سنغافورة عثمان وبدو باقر بن شيب بن الشيطان شيب عزيز حبيبنا شيطان قويت حبيب علي عبد الرحمن الصمود. ثم إلى روح الشيخ ونمر بن علي وعلم رجل قبول حبيب أنس بن علي بن علي وأحمد الزلا يبر صبر زمرين حبيب علي عبد الله باشا شعر أنه أستاذنا أبو قصيبنا صاحب الولاية من مناج. ثم إلى رجيم المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن كافة عامل وسير ومسير الله ومرحم الجميع برحمتك سبحانه في جنتك وأحل رضوانك ودرك رحمتك يا الراحمين. اللهم جبر إنك ذنبنا وتقبل صلاة عملا والإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت ردنا تخينا قبل وتأخذنا على قراءة على خير من عند ذي أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله حين عليه حي ومن عليه مميت وبعثنا عليه من قبورنا يبعد وارفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إنا ثم نتلوى بقلب سليم. ربنا اغفر لنا لنسمع وتجعل في قلوبنا غلا لنا ربنا غفور رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار سبحان الذي عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد
قال الله سبحانه وتعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب وقال رحمه الله تعالى ونفعنا بهم min الدارين amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah malam ini kita sama-sama dapat hadir di majelis ta'lim Majelis Maulid Al-Habsyi yang sudah beberapa saat kita terus melaksanakannya. Semoga senantiasa Allah merahmati kita, memberikan kesehatan, kesempatan waktu dan kesehatan terutama. Salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa mengalir keharibaan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad SAW kepada seluruh keluarga beliau dan para sahabat beliau, tabi'ina tabi'in minal awliya wal ulama, sampai kepada guru-guru kita dan kepada seluruh muslimin wal muslimat. Mudahan barataan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Majelis Ta'lim rahimahullah taala malam ini haul ibunda kami Hajjah Masitah binti Abdurrahim. Jadi tadi bertahlilan sesuai dengan acara kita. Nah, jadi orang tua kita tuh wajib kita hormati, kita doakan. Jadi ikam baratanang gitu juga, jangan sekedar datang ke majelis tapi berniat bujur-bujur. Amalnya disedekahkan untuk Rasulullah, untuk guru-guru, untuk kuitan supaya selamat dunia akhirat. Dan kemudian di suasana seperti ini hendaknya menjaga diri baik-baik, jangan begadang kada karuan, jangan begaul kada karuan. Sebab contoh-contoh kita, guru-guru kita nang alim-alim, kalau kita mengikuti mereka maka hidup kita selamat dunia akhirat. Kebahagiaan dunia akhirat pasti kita rasakan. Jangan umpat orang nang macam-macam. Sebab sepeninggalan Nabi Muhammad SAW sudah diberikan isyarat oleh Nabi bahwa tanda-tanda akhir zaman itu banyak huru hara, banyak huru hara. Jadi jangan kita umpat ribut huru hara orang, karena kita kada bisin apa-apa, kita cagar bulikan barataan nang tuha kana anum pabulikan barataan nang beribadat kenang katakah. Saya di zaman ala ummati, akan datang nanti pada suatu saat pada umatku, jar Nabi, orang telah berlari daripada majelis dan ilmu serta guru-guru orang alim. Yang dicarinya karena dunia, dan karena akan datang pada suatu saat, wajar Nabi, huru hara yang sangat besar, sehingga manusia dalam keadaan sibuk ingin mencari jalan penyelamatan. Nah, kalau kita kurang perhatian, kurang serius, kada ada ilmu pengetahuan, kada ada kawalan gaulan orang-orang alim, bisa kena lari kita berpegang kepada orang yang membunguli. Bulangnya karena, sorbannya karena, bisi juanya mulutan, sekalinya lain aliran, nah bahaya kita. Jadi diperhatikan benar, sebab umur ni kada berbau dengan bisa aku berdahulu, bisa ikan berdahulu. Nah, karena kita kada tahu, maka kita mempersiapkan
sebaik mungkin. Apabila datang ujar Nabi zaman seperti itu, maka dua perkara harus kamu perhatikan. Satu, amalkan ilmu yang sudah kamu pelajari dari guru-guru ikam yang sudah sampai jalurnya Rasulullah. Yang kedua, gauli keluarga ikam, kumpuli keluarga ikam sesuai dengan posisi ikam. Jadi artinya jangan terlalu banyak bergaul di masyarakat nang kada karuan, karena bahaya. Apalagi penyakit macam-macam bahaya. Makan jangan sembarangan. Ya meskipun undangan wah ini hati-hati juga kita. Nang ada ayam nang kada bersembelih nang batatak bapatah gitu mau apa ya? Jujur aja bang kada tahu. Boleh cuma kada tahu. Cuma tetap kita makan itu hal-hal yang kada baik juga tenggarannya. Jadi berhati-hati benar. Mun hendak jadi alim, mun hendak jadi orang soleh, mun hendak menjadi orang yang menjaga sunnahnya Rasulullah di akhir zaman. Akan datang satu zaman, jadi satu saat nanti manusia itu seperti itu keadaannya, gelisah, resah, kada ada pegangan. Maka oleh sebab itu dua perkara ini kita pegang bujur-bujur. Ilmu yang sudah didapat dari guru-guru yang punya sanad sampai ke Rasulullah, meskipun salawat ini tetap dijaga, diperhatikan, diamalkan bujur-bujur. Yang kedua, pergauli keluarga kita yang di rumah aja, saling berbuat baik dengan keluarga, membantu keluarga. Ini penting pada akhir zaman. Ini akhir zaman dengan sudah kita kada tahu apabila hancurnya dunia ini kada tahu. Cuma umur kita nambah akhir sudah, ya kah? Hah? Kada mesti, kada tentu apabila datangnya kada datang tahunya. Nah orang yang untung itu orang yang pintar, orang yang cerdas mempersiapkan bekal sebelum keberangkatan. Kalau keberangkatan itu sangat jauh, tentu bekalnya lebih banyak. Kalau keberangkatan itu sangat berisiko, tentu perbekalannya yang istimewa. Berangkat menuju sakaratul maut, menuju kehadirat Allah, menuju hari kiamat itu sangat berat. Persiapannya bukan harta dunia yang kita kumpulkan, tidak tahu cara pendapatannya, tetapi bagaimana dengan amal ibadat dan iman yang kuat itu kita mengabdi kepada Allah di setiap waktu, di setiap saat, supaya kita tergolong orang-orang yang beruntung. Orang yang beruntung. Kalau tidak, maka kita kecolongan, kita rugi. Terutama generasi muda ini, generasi muda kita. Ya alhamdulillah, artinya majelis kita setiap saat kita melaksanakan artinya bagus saja, tak aman aja. Apalagi musim ini macam-macam keributan, jangan umpat orang dinglah, jangan umpatan orang. Yang penting ikam kewajiban bakti kepada orang tua, guru ikam, orang tua ikam di rumah, keluarga ikam jaga bujur-bujur. Jangan terlalu banyak bapender nang kada karuan, sebab zaman fitnah, zaman wahide. Zaman fitnah bisa bermusuhan, kuitan wan anak-anak wan kuitan bisa bermusuhan, laki wan bini bisa bermusuhan gara-gara kebanyakan pender. Ya kan? Ya kan? Yang ketiga, bila datang zaman seperti itu, masa seperti itu, kata Rasulullah SAW, hendaklah engkau memperhatikan amal-amal yang sudah dikerjakan oleh orang-orang soleh-soleh terdahulu yang mendapatkan wasilah-wasilah dan wasiat-wasiat orang-orang terdahulu yang mereka itu memiliki hubungan keilmuan kepada Rasulullah SAW. Mereka bermulutan hafsin hubungan keilmuannya sampai ke Rasulullah. Jadi ini kita amalkan sampai kada usah banyak-banyak amalan. Mun kada ada sanatnya, kada ada pembimbingnya, Jakarta belirit tengah jalan benar, malapahi benar.
Ketika zaman seperti itu, ketika keadaan seperti itu, ketika situasi seperti itu, maka engkau berhati-hati di dalam mengeluarkan pendapat dan berbicara. Hati-hati berpendar-pendar di tengah orang, berpendapat, jangan pindah bakar rasad. Sebab ini kadang masalah sedikit buntung lah, ini macam-macam fitnah jadi sudah. Fitnah jadi ini yang digambarkan oleh Rasulullah. Apabila sudah datang fitnah seperti itu, meskipun dajjalnya kadang nampak pikungan, tetapi sifat dan kelakuan, tingkah laku, cara hidup orang sudah seperti gaya hidupnya dajjal. Entahlah, mendak mencari orangnya ikam saat mati, cuma sifatnya sudah jelas di tengah masyarakat kita. Hati-hati. Kadang ini bisa berbulang, kadang ini kada berbulang, kadang ini berpangkat, kadang ini kada berpangkat. Apa sebabnya seperti itu? Karena mereka tidak mendapatkan sinaran hidayah, bimbingan ilmu pengetahuan dari orang-orang alim dan orang-orang soleh. Kada pernah hadir di majelis ilmu, kada pernah hadir di majelis orang sholawatan, kada pernah hadir di majelis ta'lim. Bisa hadir tetapi di tempat orang bukan seperti itu. Intinya kalau orang ahli sunnah wal jamaah itu pasti mengutamakan akhlaknya lembut, kasih sayang, pemaaf, penyantun, pemurah. Paham? Banyak orang itu tergelincir karena pergaulan dan perkataan. Banyak orang-orang yang berpengetahuan agama dan tidak berpengetahuan agama hancurnya gara-gara bergaul dan gara-gara perkataan, karena disetir oleh nafsu syahwatnya yang ia tidak memahami kerjanya. Jadi berhati-hati. Hati-hati. Ini kita sudah di akhir zaman ya guru tadi. Lah. Ikam kada tahu apabila ikam mati, kada tahu. Jikanya ada ukuran itu sekilan, ketahuan sudah kita parak sekilan, parak mati tahu sudah. Kada tahu kita apabila sekilan ke lagi, semeter ke lagi kada tahu. Men ibarat belungkang itu masih kawa mitong, dia kada tahu. Tadu hulu sorang kah, tadu abah, atau guru kah, atau kuwitan kah, tadu bini kah, atau lagi kah, atau anak kah, atau minanto kah, atau kawan kah, kada tahu. Kada tahu. Nah, kemudian yang keempat Nabi menyampaikan, apabila engkau ketemu di akhir zaman orang-orang yang istiqomah seperti itu, punya pengetahuan, beramal soleh, maka bergaulah dengan mereka, karena di sanalah mendapatkan ketenangan. Jadi cari bergaul orang-orang yang membawa kita kada banyak pandai, kada banyak tingkah. Yang inya mereka itu orang-orang di dalam majelis dua. Kenapa ini disampaikan? Melihat keadaan umat ini memprihatinkan, beributan tanah sini, beributan tanah sini, nang di atas menghantam nang di bawah, nang di bawah menghantam nang di atas. Ya kalau bahan perkelahian beributan, kada pandang bulu lagi, mau ikam kiai, kamu apakah, sudah kada ada akhlak lagi sudah manusia. Kita kalau orang tua meskipun bungol, meskipun kada pengetahuan, tetap dihormati, karena adab menghormati orang tua. Apalagi kalau orang tua itu perguruan, apalagi kalau orang tua itu dzurriyyat Rasulullah, apalagi kalau orang tua itu apalagi orang yang kita hormati itu nang melahirkan kita. Iya kah? Iya kah? Nah inilah jadi kesempatan kita berbuat baik. Jangan mau umpati nang bina. Kalau pengada ceramah nang bina karas-karas dia sekedarnya aja, didengari juga sekedarnya aja. Cuma kada mampu kita melaksanakan itu. Kita tugas kita beramal saleh, menjaga diri pribadi kita, berbuat baik kepada kedua orang tua. Kewajiban kita taat kepada orang tua kita.
dalam rangka taat kepada Allah, dalam rangka taat kepada Rasulullah, dalam rangka taat kepada guru. Sebab bila taat kepada orang tua berarti melaksanakan amalan yang disuruh guru, yang disuruh oleh Rasulullah, yang diperintahkan oleh Allah. Itu ngarannya orang beribadat karena Allah, karena Rasulullah. Itu caranya. Yang keempat, yang kelima, bila engkau menemukan suatu masalah di dalam kehidupan engkau, maka hendaklah minta tolong kepada Allah dan Rasulullah. Artinya datangi orang-orang yang ada di majelis, orang-orang yang berpengetahuan agama, minta fatwa, nasihat. Jangan mendatangi nang orang berfatwa nang akan membuat ribut kita, jangan. Jangan. Nah, ini nasihat wan kita pada taat. Nang terakhir, apabila datang zaman seperti itu ujar Rasulullah, maka hendaklah engkau senantiasa mengamalkan nang datang dari guru ikam, yang sudah ada jalan sanadnya. Dan yang terpenting lagi, pergauli keluarga, handai tolan sahabat keluarga dengan baik. Coba lihat Rasulullah menggauli keluarga, bahkan ada keluarga ini yang menantang Nabi, tetap menjadi gauli Nabi, dikawali nyak Nabi iman urusan inya, kita tetap baik kan orang. Paham? Nah, atas nama majelis ikan barataan, aku mendoakan, kita berdoa barataan, mudahan kita diselamatkan Tuhan dunia akhirat. Nah, abah mama kita diselamatkan dunia akhirat, guru-guru kita dikumpulkan barataan di dalam surga, rezeki kita dimurahkan Tuhan, dibanyakan, awak kita disehatkan, dimakmurkan, negeri kita diamankan. Kemudian zuriat keturunan kita orang dengan cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada orang alim, orang-orang soleh, dan mau datang hatinya lembut ke majelis ilmu pengetahuan. Nang orang itu ahli sunnah wal jamaah. Nang terakhir, mudah-mudahan hidup kita beriman, wafat dalam keadaan beriman, mudah-mudahan kumpul di dalam surga barataan, kumpul di dalam surga barataan, kumpul dalam surga barataan. Hilap dan salahnya guru minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.